زي ما احنا لاحظنا ان نهر النيل بيقسم مصر كلها لضفتين، الضفه الشرقيه والضفه الغربيه، وخاصه في الاقصر هنا بنلاحظها انه المصري القديم قسم الاقصر الى منطقتين، البر الشرقي واعتبره عالم الاحياء، والبر الغربي عالم الاموات. اعتبروا عالم الاحياء ليه؟ حيث شروق الشمس، والشمس بتطلع كل يوم بتغرب بتموت مؤقتا في البر الغربي، فاعتبر ان العالم الاحياء موجود في البر الشرقي، وعشان كده بنى معابده، معابد الحياه اليوميه في البر الشرقي. والبر الغربي يعتبره عالم الاموات، عمل فيه مقابر الملوك، مقابر الملكات، النبلاء، الاشراف، دير المدينه، مقابر العمال، وكذلك برضو بعض المعابد الخاصه ما يسمى بالمعابد الجنائزيه او معابد حياه ما بعد الموت او تخليد الذكرى او معابد ملايين السنين. من اشهر هذه المعابد في البر الغربي هنا معبد الملك امنحتب ثلاثة اللي احنا واقفين قدامه، واللي يتميز بالتمثالين الشهيرين اللي موجودين هنا وما يطلق عليهم خطأ تمثالي ممنون. القصه بتاعتهم هنا احنا بنتكلم على تمثالين، التمثال ارتفاعه تقريبا 20 متر، وزن التمثال حوالي 700 طن من كتله واحده من حجر كوارتزايت. في 27 قبل الميلاد حصل زلزال جامد في المنطقه هنا ادى الى تهشيم جزء كبير جدا من هذا المعبد. ولو لاحظنا ان التمثال اللي واقع على الناحيه البحريه او الناحيه الشماليه على يمين الزائر، الجزء العلوي منه اتكسر بالكامل. لاحظ زوار المنطقه هنا من بعد 27 قبل الميلاد ان في صوت غريب بيطلع من التمثال ده، صوت زي صراخ، زي نحيب، زي بكاء. زوار جم من انحاء العالم يشوفوا التمثال اللي بيصرخ. واحد من الزوار ابتدى يكتب كتابات ما يسمى بالجرافيتي هنا، انا جيت فعلا، انا واسرتي، انا وعائلتي، انا وناسي، وانا واصدقائي، وفعلا سمعنا ان التمثال بيبكي، التمثال بيصرخ. لغايه ما واحد من الاباطره الرومانيين شعر بالشفقه على هذا التمثال اللي بيصرخ واللي بيبكي، فعمل ترميمات في سنه 200 ميلاديه، 200 بعد الميلاد، ومنذ ذلك الوقت الصراخ او النحيب او الصوت اللي كان بيطلع توقف تماما. تفسير الصوت كان ايه؟ المنطقه اللي احنا ملاحظينها هنا منطقه زراعات، خاصه في فتره الفجر، في فتره الهدوء كده في الصبح بدري، الرطوبه والندى كانت تخللت الشروخ اللي في هذا التمثال، مع مرور الهواء بداخل هذه الشروخ ادى الى صوت صراخ او صوت نحيب، فاعتقد البعض ان هو بيصرخ او بيبكي. اما عن اطلاق هذا الاسم ممنون طبعا معروف القصه بتاعته، قصه حرب طروادة، وممنون ملك اثيوبيا اللي راح يساعد الاهل في طروادة، ولكن للاسف ان هو طبعا اتقتل. فكان سال الهه الفجر عند اليونانيين، الهه يقول لها مثلا انا عايز خلد ذكرى ابني على مر العصور، فاطلق عليها خطا هنا اسم ممنون. فسال طبعا الاله زيوس الاله الرئيسي لليونانيين، وجم هنا اطلقوا اسم ممنون خطأ على هذا التمثال. واحنا ونازلين دلوقتي ننزل في احضان الملك امنحتب الثلاثة، ما يطلق عليه خطأ بتمثالي ممنون. والحقيقة ده من اهم المزارات اللي بتسمى بقى الجذب السياحي، في علامة مميزة للبر الغربي. كل الزوار اللي بيجوا من انحاء العالم اول وقفة بالنسبة لهم هنا بيتوقفوا عند تمثالي ممنون، احنا بنسميها مثلا بوابة البر الغربي. لما الواحد بيجي يقترب بقى من هذا التمثال بيحس بضآلة الحجم مقارنة بهذا الضخم، ما يسمى بقى بالماسيف او الكلاسز او الجاينت او حاجة ضخمة، تمثال الضخم. وهو للملك امنحتب ثلاثة اللي جالس على كرسي العرش، والتمثالين الشهيرين جنب رجله لوالدته ولزوجته.
منظر جميل. الحفاير ما توقفتش، العمل مستمر. الاكتشافات موجودة. من 4-5 سنين تم الكشف عن خبيئة كبيرة جدا لتماثيل الإلهة سخمت اللي بتاخد شكل أنثى الأسد من حجر الجرانيت الأسود. وأغلب هذه التماثيل انتشرت على أنحاء الجمهورية. هنا متاحف بتزين متاحف مصر، بعضها في متحف شرم الشيخ، المتحف الأتوني، المتحف المصري الكبير، متحف الحضارة. بعضهم موجودة برضه في بعض المتاحف الأخرى على مستوى الجمهورية. حجر كوارتزايت. حجر الكوارتزايت محاجر قوية جدا، حجر قوي، حجر متين. السؤال بقى اللي بيطرح نفسه، لو جه التمثال ده وكان المحجر بتاعه موجود في محاجر مثلا ترى، فيعني الدليل على كده انه جه مسافة 760 كيلو عبر النيل، اغلب الظن ضد التيار، وده كان يستلزم مجهود جامد جدا جدا وعزيمة غير عادية للمصري القديم، اللي هو كان يؤمن بتمام الإيمان بحياة ما بعد الموت، تمام الإيمان بتخليد الذكرى، تمام الإيمان بالعقيدة الراسخة. وطبعا مما لا شك فيه أن نهر النيل ساعد تماما على نقل هذه الكتل الضخمة من مصر السفلى حتى